هلا متابعينا، البارحة من رحنا للماركت حيل ازدحام، فما اخذنا راحتنا بالتصوير، فعفنا التصوير واشترينا منتجات، فقلنا نشوفكم اياهم بالبيت. والصراحة ما ادري شو، المنتجات غالية، كل شيء مخلص، لحم مخلص، هواي شغلات مخلصة، فجبنا اللي قدرنا عليه، بس هم جبنا هواي، خير من الله. اول شيء جبت كيس تمن، جبت كيس هاي كفينا رمضان كله، وجبت هذن النواعم. يعني تخيلوا هاي العلاقتين والتمن صار 64,000. جبت مبروش، المبروش وقت كان ب1000 وربع، هو طول عمره المبروش ب1000 يبيعونه، ما ادري بس شو الاسعار كلها غالية. السمسم هو سمسم ب2 وربع. والصدمة الأكبر الهيل، الهيل ب3 وربع. هسه تقول لي شموسة هي هاي الأسعار؟ لا والله ما أدري، أنا عبالي كان الأسعار أرخص، بس شو الهيل حيل غالي. وجبت كاستر، هذول مسوين عليهن عرض 3 ب2000، فما أدري ضحك علي بيهن لولا ها جلي، فجبت 3 يفيدني برمضان. وجبت دبس رمان هماتين، وهذين هم مسوين عليهن عرض، القوطية ب500 يمكن، هم جبت لي 3 قواطي يمكن، لا 2، لا هاي ثالثة، شوفوا جبت 3، هذين يفيدن. جبت معجون هم جبت، وجبت له 4، 2 حمص و2 بازليا يفيدن. ومعجون جبت مايونيز لل شو اسمه الصلصات ولفات دا نسوي. وهذا الكاستر هماتين هم زين 950، عبالي اغلى. هذا عصير النوني. وجبت لبن، هذا احطه بالثلاجة عمود يبرد. جبت ماجي، جبت كرتونة لأن أنا والله استخدمها تفيدني، فجبت كرتونة، يعني يوميا أنا أجيب 1 2، فقلت هاي تظل تبقى عندي حتى ورا رمضان تبقى. وهاي حبشكلات خفيفة، هاي الكبة جبتها بورا كلش طيب حتى السود يحبه. وشوف ايش لقيت بالماركت، بامية عراقية مجمديها هيك ببطالة، بس البطل ب3 ونص، اريد اجيب بعد بطل واحطه. والله خوش فكرة، وانا فاتتني ما جمدت هاي السنة، يعني هذا كلش فرحت فيه البامية. وجبت كرزات، وجبنا الله يساعد ابو السودي والله يرزقه، لان هواي صرف خطيه، والله هواي صرف، والله يرزقه يفتحها بوجهه، لان والله يساعد الاهل الاعوال يعني على المصاريف مال رمضان، يعني الصراحه هواي غاليه. هسه لو اقول لكم هذا صار تنصدمون. وجبن، وهذا قمر هسه راح اسوي بيه شو اسمه، هاي شنو هاي؟ هاي علاقه وحده، وبعد هسه راح اجيب لكم باقي علاقي، بعدين مخضر. خل اشوفكم ايش جبت هماتين. جبت مفرش حلو كلش حلو، فقلتوا لي جيبوا لايلون عمود لا يتوسخ، فهماتين لقيت هذا اللايلون، فراح احطه فوق المفرش او بعد يحتاج سفره، حرامات لان كلش حلو هذا المفرش. وشوفوا جبت صينية، لان ما عندي صينية، قلت باكر خف رمضان واطلع للجوارين. هو خاف رمضان شنو؟ غير رمضان هو. ها خاف رمضان شنو؟ ايه قلت رمضان واطلع للجوارين، يعني اطلع صينية، ما عندي صينية حلوة، فجبت هاي الصينية، هاي ب8 ونص، ما نزل لنا ربع دينار. شوف بها وجهك. إيه بس هي حلوة، شو بيها تفيد، يعني احط هنا ماعون وناز هيك كاستر ووديها للجوارين. يعني عندي بس واحدة ومكسورة وهم غالين. وهاي النشرة جبتها هسه ابو اسود يسوي لنا اياها. هاي تخبل، هاي تخبل هم ب8000، هم كلش حلوة. يعني هسه هاي الصينية والنشرة وبعد الجبنة واللاصق ايش قد صارن؟ 20,000. 20,000، يعني لاصق هذا اللايلون ونشرة الصينية 20,000. وجبنا هذا الصمون هسه للسحور. هاي اليوم احنا ان شاء الله باكر صايمين. خليني اشوفكم المخضر هماتين. وهماتين جبت دجاجات 2، اليوم طبخت واحدة تغدينا بيها وقت واحدة، وجبت صدر دجاج وفنجر ضمته بالفريزر ما صورته لكم. وهسه جبت المخضر، طماطة جبت، لان صراحة انا مخلصة مخضر كله مخلصة، يعني اذا مو رمضان يعني انا بالايام العادية سوقت هالقد. باذنجان، برتقال جبنة، وجبنا ثوم. انا جبت واحدة ابو اسود حاط ثانية. 500 الواحد، فقلت له خلي لي ب1000. ها. والله كانت ثوم يعني اول ثاني نوكل قابل وين يبغى. وبصل جبنا نوعين، هذا والاخضر، وهاي البوتيته وليمون. وجبت هذا الشوندر، هذا والله حلو، هيش ناعمات هذين ينسلقن طيبات بالزلاطة، سلطات. شوفوا حلو صغيرونات وبسرعة ينسلقن. انا ما احب الكبيرة تجي حجمها كبير، هاي تطول بالسلق. وجبنا موز، وهذا الفلفل البارد، هاي النوعية فطيبة بالزلاطة، كلش طيبة. فهم جبت من عندك نص كيلو، من كافي انه نص كيلو، ما تشوف بيه حرورة ريحته. وهاي فراولة لقطتها بيدي هالمرة، بس اكو وحدة خايسة، شفتها خايسة وخليتها، قلت عادي يلا. وهذا الشجر بس ابو اسودي كبار الشجر. ماكو صغار والله، دورت ردت صغار ماكو. وهذا الجزر هذا كلش زين، وحتى حجمه وب1000 وربع. ولهانه راح اسوي، شو راح اسوي؟ اسوي مخلل لهانه، اخليه بالقوطيه واسويهم كلش طيب باللفات بالزلاطه، احسن ما تخرب، لان انا اخليها وتخرب بالثلاجه، فراح اقطعها هسه واسوي بيها خل ما شنو، تصير كلش طيبه. هماتين وبصل اخضر، هذا مسواقنا مال رمضان. يعني تخيلوا ايش قد سعره، كتبونا تتوقعون هذا المسواق ايش قد سعره، واللي يعرف صح حط عليه like، وانا اقول لكم بالاخير ايش قد سعره. هذا نقول ايش قد سعره صار؟ انت تعرف الاسعار. ما ادري انا والله ما ادري. تقريبا بال 150 هذا سعره. اكثر تقريبا شوي. لا 150، لان اي. فهسه ايش راح نسوي؟ هسه اسود اريد منك شغله، تسوي لي النشره. وراح اسوي هذا اللايلون عم نحضر السحور. شوفوا بنات، قصيناه على حدة هذا اللايلون فصات كله. هذا احسن، تدرون ليش؟ على مود شنو؟ تكملين اكل، تشيلين هم سفره تشيليه، وبنفس الوقت تقدرين تسوي. لا بس هيك تمسحها وفضت راحت. اي. ويتحافظ على هذا القماش. شوفوا هذا قد حلو بنات، يجنن يجنن هذا. يعني كيف وهم يبقى ثابت القماش ما يتحرك. فهسه سوينا النشره. حسوي النشرة هسه. خل اجيب لك التياب وسوي لنا اياها. يلا ماشي. اي حبايب. هسه هذا قصينا. عدل صورناه من ساعة مو لهم؟ ما ادري، لا ما صورنا. لا صورنا، حكينا قلنا يمنع الاكل. اي بس ما صورنا من خليناه. هاي قصيناه وسويناه. متى قصيناه ما ادري. هاي النشرة. وسوينا النشرة. هسه خلينا نطفي الاضويه. نطفي الاضويه. هاي يكون. خلينا نشغل هذا نوقف. الله. نشغل هذين. هذين هنا يصيرن. خلينا نشوف الترتيب شلون راح يصير. حلوة والله. wow. اي خلينا نصيها شوي سريعة هاي. شوف بها هذا التحكم control. هسه صارت بطيئه. الله. إيه. شنو هالترتيب عمي؟ راح اسوي اطبع صورنا. خلينا صورنا لو صور عادية راح اطبع بعد ما ادري، يمكن صور صورنا صور رمضان هيك، صور رمضان واحطهن بطارات واصورهن. الله يخبل والله. ها شدينا على هالترتيب. لا كلش حلو والله، عاشت ايدك ام سنودي. nice nice very nice. يجنن كلش حلوات ذني. راويناهن لكم ذاك المقطع. واسود واسود. لا ولك لا. لا بابا لا لا. والله حلوة. شنو رايكم بالزينه؟ وطول رايكم شيء بسيط بس احنا والله انا فرحانة بيه. واحد بدون مبالغه الصراحة. شوف فوق فرح والله طلعني هسه هيك نص حلوة. الله واعي. الله يخبل. هنا راح اخلي صور، ما ادري اخلي هناك فوق لو هنا. والله بكيفك. ما ادري اسوي صور هماتين اخلي ونشوف شو راح يصير الشكل النهائي. وراح اسوي هسه نحط الطاوه على النار تدري؟ ها روح يلا. خليني اروح اسوي هذا. هو عشي على سحور. هو سحور. لا بعد بالوحدة وين اكو بعد؟ اي بالوحدة سحور. بالوحدة بالليل بس ما ادري يمكن ننزل هنا احلى يصير. انا صعدت هي سويت بس يلا حلوات. رتبها بكيفك ابو السوري حبيبي. لا حلوات حلوات. احس ان القاع احلى يصيرن. تقولون بالله انا هيك سويت، كان هيك القاع. لا هيك كلش بالقاع والسودي يقطمهن، انا ما اقدر اخليهن بالقاع. مسوين هيك. هيك حلوات ترى، ايش فيهم؟ هاي خليها هنا. هسه ايش فيهن ترى حلوات. هاي نقعد هنا السحار. الامور لوز. نروح نشوف موسى شو ايش نسوي. شرزات شرزات، اهم شيء شرزات. ها جبت من الباشا للفطور. هذني ورا الفطور. ورا الفطور حبايب خلي ببالكم ترى احنا بس اليوم راح نتسحر يعني. لا احنا ما نتسحر. لين اول يوم راح نتسحر، بعد يعني نصب بدون سحور، نخاف يعني تردون سحور والسوالف. والله انا قلت عبالي نروح نتسحر بمكان. لا، احنا نتسحر، نطلع بالاسبوع في المرة نتسحر مكان هيك بالليل، اكو اماكن تسوي اكل سحور طيب. ايش تسوي؟ بوفيه مفتوح وهالسوالف هاي. ان شاء الله نروح. فما عليكم دخل بالطباخ وسخ، لان اليوم سويت غدا وطلعنا. والله العظيم صايرة ما الحق، اركض ركض ركض، بحيث مسواق رمضان صار يومين وبعد عندي لحم مثروم اريد، ولا اريد لحم عادي ما لقينا مخلص، وسمبوسه ما لقيت، مخلص العجينه، فهو شغلات لقيتها مخلصه. ها، وشوفوا لي هاي دشداشتي هم راح جبتها. اي حبيبي ابو السود، هاي دشداشتي جبتها، وبعد عندي كم شغلات مخيطه جني، وصلني نص ونص بعد ما واصل. والله وصلت بنيه خيطت لي اياهن، بس شغلها كلش حلو. شوفوا هسه هذا الخياط يعني كلش كلش حلو، بس انا اقول لكم هي بيها فد شغله بسيطه، يعني انا قلت لها انا طويلة شويه، طويلة القطع، هي مطولت لي عاد تقدر عليه، بس بقى بهن شوية اقصار، بس ما بهن شي، كلش حلوات، الخياط حلو ترتيب يعني. واذا تردون رقمها دزوا لي شو اسمه على انستغرام، اعطيكم حسابها. بس البنية شغلها حلو وخيطت لي بشت هماتين، خيطت مو يعني هي خياطة تخيط، شغلها حلو، واكدت لها على كم ملاحظه، بس هي شغلها زين يعني هسه حلوات. فان شاء الله هم اشوفكم اياهن البشت اللي اشتريته، وبعد اكو بورقات؟ دشاديش. ها؟ بورك. اي بورقات ويا البيض، ما بالك اطق بيض فوقها لا. اي بنات، وهي شوفوا هي تجيب القماش وهي بس تعطوها التصميم، يعني ايش تردون تصميم تسوي لكم. قلت لها انا اريد هيش دشداشه وهيش قماش. وين؟ هي ما لبسي لبسي. البشت. اي. خل اجيب لكم البشت اشوفكم اياه. البشت رهيب، بس هو شوية غالي، بس يسوى اريده للعيد، بس هو بيه يعني، خل اشوفكم اياه واعطوني رايكم، انا عجبني بعد. شوفوا بنات، هذا البشت اللي وصيته، شوفوا الشغل الايد جد حلو، والقماش يموت يموت، هذا البشت يخبل. بعدين البسه، انا اريده للعيد، فبعدين من ارتبه والبسه واشوفكم اياه شكل النهاية. هم هي خيطت لي اياه، بس شنو يجنن يجنن، والقماش ما احكي كان القماش بنات، قماشة يخبل، هيك قماشة تحسونه هيجي مال كشخه. بالعيد راح افلش الدنيا اني.